ببرك هاجر أبا خلتشحن عصرت شمونتن عامة مرات زكايد هاجراو مرتان وانا خنتا تجراينا ملكيتو مجلس ذهب ودمنا أصلا تجراي أبا تجراي مرت كايد اللوز بالمرجس كمزلو أبو مرت ودب دكتور دجال مزجبة جليس خوسد زلو إلا نحنا نحاسو مجمرة تجراي مرت تجبر كمزلوها مرت نقاوم نخل حيل زي مخنا بسرون بمتكل راح زي كونس ولا بدليت ترينا يوون لعلي زخونه يخون كلل لعلي زخونه يخون حزبي مرز أخجبر قديتها زخونه كبابن حزبن عبئي لان تحتيتنا تجراي حزب تجراي زبحال كللن يزخون مالتي انت منتاي تجراي كم تخلاتنا نفلطو ما انت مثل رأس وسانه ولدوتات كبيد مسواتي واجن نخفلو زمتلو كبابي انتخانات تمازاوي الزركاب حزبي ناب مربوطه بزي تملسلو غزات تግራይ بوررت تتحيزلو ابزركبالون زي حقاو محدارات ابزي فرسولون مرصا ابز تግራይ مكياد سكفتالنا يلوم حزبي تمازاويلو بب كندون لاستيكون تدربيو ابزللو غزات حق منغستاوي وسن ناي تግራይ ابزي تملسلو زي حقاوي من محدارات ببوتو أبزلولو مرز خنجبرينا مالت مرز بزبلشم كالي ترجم كالي دليت كالي علامة كهلو زخيليو زبل سكفات كهلو الناس جدد كنتات علو مالت تودب نبورد مرز إثيوبيا زلو سكفتاتات ون أقرب يوم جزياو من محدار زمرها تجراي ملوك أي حجركا أم معراب تجراي زلو زي حجاوي كفرس زقبؤه من محدار سماياوي جيركا تزي حقاو سرعت بمرص حقاو نت نملباس زخيد زلو خيد يزبل سقات لنا ازي بهر مفراس مريت ممنزع حزب ممزبال سلازخونه ፍጹም ቅቡልነት ክህልዎ ኣይኽእልን መንግስቲ ኢትዮጵያ መሬት ትግራይ በኃይል ወሪሮም ዝሓዙ ናይ ውሽጥ ናይ ደገን ዕጡቃት ከውጾም ይግባእ ኢሉ ውድብ ናጽነት ትግራይ አበ መግለጽዮም መንግስቲ ኢትዮጵያ ብፍጥነት ናይ ፕሪቶሪያ ስምምዕነት ተፈጻመ ብምግባር ዘይሕጋውያን ስርዓታት ብምፍራስ ካብ ናይ ኢትዮጵያ ሰራዊት ወፃእ ዘለው ኩሎም ዕጡቃት ሓይልታት ወይ ድማ ካብ ትግራይ ክወጹ ብምግባር ቶም ምሕዳራቱን ብምፍራስ ተመዛባላይ ተመሊሱ አፍቲ ንኹሉ ዝሓቁፍ ጊዜያዊ ምምሕዳር ተኺልካ በኦቢልካ ክሳሰ ዝግብኦ መረጻ ዳ እምበር በዚ ህዝብ ክየድ ዘሎ ክያዶ ኣይኮነን